والله، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. اليوم عندنا مقلب، okay؟ اليوم عندنا مقلب، حسوي مقلب بحسوني. شنو هو المقلب؟ المقلب هو تحضير ارواح وجن. يا هو شو يخاف من السوالف. حضر له مقلب، يعني ما تحلفني من ورا شغله. خليك مزلم وسينك بالغرفة، فنتحضر. اخذه فوق وحراويكم شنو حسوي اليوم. اليوم خليه يطقطق. okay، الاشياء طبعا بس غسلت هاي شعري من مشطه، يعني جي يعني ما احب اخلي ذني سوالف يعني. يلا بينا حمد نسوي مقلب اليوم. okay يلا. هلا والله، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله مرتاحين، ان شاء الله بخير. اليوم جبت لكم طريقة تحضير الارواح وتحضير الجن. okay تعال هنا لك طاح الحاض، تعال مو تسوي هاي. فشنو محتاجين؟ طبعا هاي الطريقة تعلمتها من اشخاص على الموال، يعني مو اي واحد، يعني صعبة صدق، يعني صدق صعبة. يلا على الموال. يعني مو اي واحد، كل أحتاج واحد ورقة. يمشي صغيرون. احتاج ورقة صاموس، احتاج ورقة واحدة اخليها بالنص، هاي واحدة احتياط، وهاي كنيسة. يحتاج للهمبلة ورقة واحدة. يعني الشمعة. في البداية شو اسوي؟ اسوي دائرة هنا بالوسط، okay، بعدين مثلث هنا، أنا شق شق شق، هنا بق بق بق، هنا شن شن شن. okay، هنا ثلاث دوائر، هنا ثلاث مثلثات، وهنا دائرة فارغة اللي حيصير فيها هنا حيصير الشمعة بالنص. هي مو اللي مضبوطة 100% الدائرة هاي، بس يعني شيء مقارب. وهنا أنا راح هذا شك حاط راح يصير هذا الحبل حسوني حيربطنا بيه. okay، هسه راح نعلق الشمعة. بعد ما ثبتنا الشمعة نرش ملح على الشمعة. okay، نرش ملح على الشمعة ونرش ملح هنا بهاي الدائرة. نعلق البخور. ورا ما نعلق البخور شق شق شق. حسوني طفي القلوب بسرعة، اركض. بسم الله الرحمن الرحيم. خلي البخور هنا، خليه قريب عليه. وين العودة؟ ده عفوا، هاي العودة. شق بق شق بق بق. حسوني تخلي كنيسة على وجهي. أول شي تربطني، هسه حقول لك اربطني. شق بق بق شق بق بق، شن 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 شن. تعال اربطني بسرعة. شلون؟ جي بسرعة، الشغلة سريعة مو مال شوي. جيب. لا ما خايف انت مو؟ شخف مين؟ يلا اربط اربط. شخ بخ بخ. خليك انسى على وجهي، خليها خليك. شخ شخ شن شن شن. شبيك؟ شو وخر؟ تعال، مو تخاف، تعال تعال. الباب انشلع، الباب. شو خرب؟ تعال لك والله العظيم. اريد اروح واحد. عوف الكرتون. اريد اروح. يا مو تخاف. شيخ مخ مخ، شيخ مخ مخ مخ. قال لي شيخ مخ مخ. مو ما تخاف، لو ما تخاف ما اقول المخ. يا مشيت المقلب عليه ومشيت المقلب عليه. ما تقدر ترد، ما تقدر ترد، ما تقدر ترد. يلا رد علي المقلب يا يابا. ماما ماما. لا، الولد اسمع، تركض لك ساعة. ما خاف وما خاف. قوم يلا قوم. الله، مشيت المقلب عليه، مشيت. حلو والله، حلو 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 حلو. هلا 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 هلا. هسه زعل يمكن. يلا مع السلامة يا حبايبي، ربي يحفظكم ويخليكم يا رب. عجبكم المقطع هذا البسيط، المقلب البسيط، وان شاء الله القادم اجمل. خلينا نشوف حسون شلون حيرد علي. bye.